بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة وكانت من القانتين الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من هو عليك ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ونتوب إليك يا ربنا ونتوب إليك يا ربنا يا ربنا ورب العرش الكريم يا ربنا ورب السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان
حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وقنا عذاب الميزان اللهم يسر لنا أمورنا كلها اللهم يسر لنا أمورنا كلها اللهم بارك لنا في رزقنا اللهم بارك لنا في عمرنا اللهم بارك في عمرنا بالحسنات اللهم بارك في عمرنا اللهم بارك في رزقنا اللهم بارك في معيشتنا نحتاج إلى رحمتك نحتاج إلى رحمتك وأنت أرحم الراحمين يا حنان يا منان يا ديان يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن الدنيا والآخرة ويا رحيمهما اللهم تقبل منا توبتنا كما تقبلت آدم وحواء ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين تقبل منا توبتنا كما تقبلت يونس كما تقبلت يونس كما تقبلت يونس كما تقبلت يونس لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا اللهم اشفنا اللهم اشف سقيمنا كما شفيت أيوب كما شفيت نبيك أيوب اللهم
وفدات نقمتك وجميع سخطك ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة
حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم بلغنا ثواب ليلة القدر، اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم بلغنا ليلة القدر. اللهم تقبل منا دعاءنا وتقبل منا نداءنا وتقبل منا بكاءنا إنك أنت التواب الرحيم. يا كريم يا رحيم يا ودود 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 يا مجيد يا حبيب يا حبيب يا حبيب يا كريم. أكرمنا بالقرآن، تقبل منا دعاءنا، تقبل منا نداءنا. وصلى الله تعالى على نبينا وشفيعنا محمد وآله وأصحابه